حقك وليش عم تتعاملي معي بهالطريقة؟ شو قصتك؟ شو؟ بريدفي صدقني إنه هي البنت عم بتخطط لشي كتير كبير. لا مو معقول، انت لساتك عم تفكري بنفس القصة لهلا؟ بتضلي عم تعيدي نفس الحكي طول الوقت، سوناكشي سوناكشي سوناكشي. برأيك ما في ولا بنت منيحة بكل هالدنيا؟ معقول انه كل البنات بنظرك مانن مناح؟ اذا انت كنتي هيك هذا ما بيعني انه الكل هيك. بقصد انه انت كتير شاطرة بالتخطيط، صح؟ بس مو ضروري انه الكل يخططوا مثلك ويتخابسوا. مو كل البنات سيئين، في بنات قلبهم طيب. اسأليني أنا لأنه عندي نظرة فيهم. عندك نظرة فيهم؟ لهيك ما بوثق فيك، لأنك ما بتفكر وقت تشوف البنات. أنا يلي بعرفهم، أنا من نظرة بقدر أفهم الناس وبعرف بشو عم يفكروا. حاجتك حكي فاضي بقى، ما بتقدري. لو من نظرة بتقدري تفهمي الناس كنتي هلأ قدرتي تفهمي شو قصدي. ما شفتي شو عملت سوناكشي؟ هي عملت اللي براسها وما ردت على أبوها، وفوقها ساعدت لاعب الكريكت. وشو يلي صار بعدين؟ أبوها جن جنانه وتخلى عن بنته الوحيدة وتركها هون وراح. كان فيها تروح على بيتها، هي ليش لتضل قاعدة هون؟ إذا ضلت هون ولا راحت شو رح تفرق إذا هي مصابة؟ شو المهم بهالحكي؟ بتعرفي شو؟ لهلأ بيحبوا بعضهم. شفت كتير مشاكل بس هالمشكلة مختلفة عنهم. الأب بحب بنته كتير وسوناكشي بتحب أبوها. اسمعيني شوي، اليوم الأب ترك بنته لحالها هون، بس بعدين رح يجي لهون لحتى ياخد بنته معه على البيت. كان بيقدر ياخدها من هلأ، ليش ليخليها تضل هون؟ هدول الاثنين عم يخططوا لشيء أكيد، بس بالأخير لا بدك تروقي شوي. على فكرة مو كل الناس بتفكر مثلك، ما تفكري كل الناس بتعمل مخططات مثلك. قد ما تخانقوا بيضلوا عيلة. الأب بيحب بنته كتير وسوناكشي كمان بتحب أبوها، وبالأخير رح يتصالحوا وبكرة بتشوفي هن الاثنين ما بيتخلوا عن بعض أبداً. وبعتقد إنك بتعرفي إنه كل الناس اللي بيكونوا كتير مقربين من بعض بيضلوا بيتخانقوا وهن ما إلهم غير بعض. أبوها عوضها عن حب الأم والأخ والأخت والقرايبين كمان، كان كل شيء بحياتها، وبتقولي لي تركها وراح؟ لو شو ما صار بيناتهم بيضل أبوها. هن اليوم صح تخانقوا بس عن قريب هن رح يتصالحوا. وبعرف إنه سوناكشي اليوم عارضت أبوها ووقفت ضده، بس هذا كله لأنها بتحب لاعب الكريكت. هي طبيعي تعمل مشاكل بينه وبين بريتا وهالشي لمصلحتنا، فهمتي؟ مو لأنه نحن سيئين لازم يكونوا كل الناس سيئة مثلنا، فهمتي علي بقى؟ كل اللي عملته سوناكشي اليوم كان بسبب حبها للاعب الكريكت، فهمتي هلا؟ تمام؟ تعي لعندي. بريدفي صدقني هي سوناكشي مانا سهلة ومانا ضعيفة حتى، متأكدة. ما عاد بدي اسمع أي شيء، بس اسمعي هالكلمتين. خلي سوناكشي هلا تساوي الشيء اللي بدها إياه هون، خليها تعيش حياتها، وحضرتك التهي بحالك. كأنه أمي تأخرت كتير، مو هيك؟ يعني قالت إنها رح تجيب بيهو من المدرسة، قلت لها جيبيها، ماشي. شوفي. ولا شيء. لكان أنت ليش زعلانة؟ لأني كنت عم فكر إنه أبوها لسوناكشي زعل منها وما عاد رح يحاكيها، وكل هاد بسببنا نحن. أنت صاير لعقلك شي بريتا أورورا. اسمعي، لا بقى تلومي حالك على هالشغلات بنوم، أنت مالك ذنب بشي، هن المسؤولين عن كل يلي صار. معقول؟ سوناكشي وقفت ضد أبوها وتحدته، وكل هاد بس لحتى تنقذك من الشرطة. بعرف إنه هي وقفت مع الحق وإنه هي قالت الشي يلي صار، بس يلي قالته كان ضد أبوها، ومشان هيك تضايق أبوها منها وتركها وراح. ومو بس هيك، عم فكر إنه لو أنا ما لحقتها لسوناكشي وناديت لها بالشارع ما كان رح يتشتت تفكيرها وتضربها السيارة، وأكيد ما كانت عملت مشكلة مع أبوها. شو كل هذا يا بريتا؟ خلص تعبت من هالحكي الفاضي. الحادث صار وهي القصص مجرد صدفة، ولهيك نحن منقول عنه حادث. مفكرة حالها هي السبب، بترجاكي ما بقى تلومي حالك كرمال هالقصص يلي صارت. هذا الكلام صاير عم يزعجني. انت ساعدتيها وجبتيها على بيتنا لأنك طيبة. أي بنت مكانك كانت رح تنبسط، بس انت بريتا أورورا ما حدا بيفكر مثلك. أنت عن جد هيك شايف كاران؟ حالة سوناكشي والحادث يلي صار معها برأيك مو أنا السبب فيهم؟ أكيد لا، هالشي مو ذنبك. بريتا اسمعيني، لا تزعلي مني، بس أنت عم تلومي حالك على شي ما إلك ذنب فيه، وهالشي عم يزعجني. ماشي؟ أنت حدا قلبه كتير طيب، انسي هالقصة، اتفقنا؟ أنت عم تحكي هيك بس مشان تتحسن نفسيتي مو؟ لا بريتا بالعكس، أنا عم أقول هيك لأنه عن جد هي الحقيقة. لا تزعلي حالك. هي كان بدها إنه تحضن بيهو، نحن سمحنا لها مشانك. أنت ساعدتيها بالمشفى وجبتيها على البيت، بكفي هيك، ما فيك تساعديها أكثر من هيك. قلت لك إنه هالبنت ما أنا منيحة، وبصراحة قعدتها ببيتنا مو مريحتني أبداً. أنا تخانقت معك بسببها بريتا، وما عاد بدي يتكرر هالشي، لهيك بترجاكي ما بقى بدي تناقشيني بخصوص سوناكشي، بكفي. ماشي؟ هلأ وعديني إنك رح تعملي مثل ما قلت لك. شو ما عندك لسان؟ احكي. وعديني. حدا كتير مشاغب. لا عن جد؟ هلأ أنا مشاغب؟ أنت مو شايفة حالك كيف عم تحكي مع زوجك وقلبي وشك فيه؟ ابتسمي يلا. اتركي لي هدول، أنا محتاج إنه أحضنك.